السلام عليكم الفيديو ديال انا شريفه، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ صحيحه الوليدات العائله كلشي مزيان؟ كلشي على ما يرام؟ مبروك عواشركم، عاشوراء على الاول. واش وجدتو شي فقاس؟ وجدتو شي كعكاع؟ وجدتو شي فاكهه؟ مازال كاع الطماط داكشي تيكون زوين في الطاوله. انا ما كذبتش عليكم، مازال ما وجدت شي حلوه، ولكن ملي نبغي نوجدها غادي نديرها معاكم. هذا ما كان. Fidèle de Chérifa, je vous souhaite une très très bonne santé. Aussi, je souhaite pour ceux qui sont rentrés des vacances, et comme c'est la rentrée, je vous souhaite une bonne continuation et je vous souhaite aussi un bon courage et beaucoup d'énergie. Voilà ce que je voulais vous dire aujourd'hui. Aujourd'hui, la vidéo, ça sera ça. C'est le rangement du placard. Cette vidéo, je l'avais déjà fait, mais le rangement, il n'était pas comme je voulais. Voilà, هذه الحلقة تاع اليوم غادي تكون هو الترتيب أو التنظيم تاع هذا البلاكار. هذا البلاكار ديجا أنا نزلت لا فيديو تاعو، ولكن الترتيب ما كانش عرفتو من مورا العيد. عيد الأضحى، عيد الضحية، عيد الحاولي، كان جبدو العطرية وهداك الشي، ولكن ما جالياش داكشي هو هذاك. دونك قلت خليه حتى يفوت العيد شوية، ابخي غادي ننظمو ونقاد. فوالا اون بلوس انا كنت كنقلب على واحد الحاجة ما لقيتهاش، شحال وانا كنقلب عليها في المغازان عاد باش لقيتها. فوالا غادي تشوفوها معايا، تابعوا لا فيديو من الاول حتى الاخر، من الاول حتى النهايه، ما تفلتوا فيه حتى شي لقطه. سويفي لا فيديو depuis le début jusqu'à la fin. انا اشنو كانت العطريه. فوالا انا قلت لكم كانت العطريه هنايا، ها هي كلها هنايا. هادو كاينين من الفوق، هذيك الشي غير باطو والكسكسو وداك الشي كلشي هو كاين هنايا. وهنا العطريه. Voilà, ici c'est les épices et condiments. Et là en haut, tout ce qui est féculents, purée de pommes de terre, couscous, semoule, farine et tout ça. Voilà, c'est ça la vidéo d'aujourd'hui. Vous allez me suivre. On va voir tous ensemble comment il sera ce changement. Allez, تابعوني ونشوفوا هاد التنظيم أو هاد الشانجمون كيفاش غادي يكون. غادي نحيد هادو ونرجعهم لهنايا الفوق، وهادو غادي نحيدهم لانهم كان عندي منهم بزاف وكيطيحوا يكرسوا، دونك غادي نحيدهم ما نخليهمش. غنربلاسيهم بوحدين اخرين. دونك غادي نربلاسيهم بهادو. هادو لي بواط فايف 5 زوينين، كيتغسلوا في لافيسيل، عندهم هاد الغطا تاعهم زوين، كيتحل زوين، كيتحل يعني سهل هكا. كاين عندي منهم بزاف، شريت منهم لهاد البلاصه هذه 4، ولكن ما قدونيش 4، قدوني غير 3، مبقاتش عندي البلاصه. J'ai remis ces boîtes là dans leur place. Il y a une petite que j'ai mis au fond, et puis j'ai remplacé ceux-là par les boîtes 5 qui sont nickel, propres et tout. On voit tout ce qu'il y a dedans. Et puis ceux-là, j'avais une série. À chaque fois, il y a une qui se casse, donc je vais les remettre dans un autre placard. قبل ما نحط العطريه تاعي هنايا، انا غادي نبلاصي هاد الطريجات هادو اللي شريت. فوالا، شفتوا عندهم 3 طبقات. هادي صافي 3 هما في اللون ابيض. كل واحد كيدير 4 €، 4,50 الواحد. انا بزاف المكازات اللي قلبتهم ما لقيتش فيهم هادو، يعني لا لغوا ميرلان، لا ايكيا وهداك الشيء ما لقيتهمش فيهم. لقيتهم فواحد البازار كبير فيه هادشي ديال الكوزينه والديكور. دونك انا شريت 2، قلت بارك عليا هادو 2، واخا يبقى ليا واحد شويه. ما بغيتش نشري واحد ونقطعو لانني ما مسالياش، كنزبغ كنزبغ ما مسالياش العواشر هادي دابا.
Et voilà, j'ai acheté ces petits escaliers pour ranger les bocoles des épices en couleur blanche à 4,50 € la pièce. 4,50 €, 4,50 €. Et voilà, je vais poser, là, je vais ranger tous mes épices sur ces petits escaliers. Ou bien espèce de escabeau, ou bien on peut dire, je sais pas, ma rangement. Rangement de cuisine. Normalement, c'est écrit rangement de cuisine. Voilà, ils sont très très jolis. Yallah, البنات يلا وغادي نستوي هادشي. Voilà, je vais commencer à remplir tous ces bouteilles d'épices et après je vais voir ce qui me reste. أنا غادي ندير حبة الهيل، ما بغاتش تدوز في هذا. أنا غادي نديرها بيديا. فوالا. Ça, c'est de la cardamone. أنا غادي ندير معاكم القزبر اليابس. Ça, c'est de la coriandre. أنا ما بغيتش ندير معاكم كلشي. أنا غادي يجي فيديو طويل، هذا كندير معاكم بعد المقاطع. هذه كل مرة نختار ندير لكم واحد الحاجة متعودة صوي. دابا غادي نكمل هذا القزبور هذا ونرجعو لشي حاجة أخرى. صافي متفقين؟ هنايا دابا غادي ندير أنا قرفة سهلة. هاد العواد دغيا نجبدهم نديرهم في القرعة، ما غاديش يعتبوني ماشي بحال الحوايج الآخرين. Ça c'est de la cannelle en bois. Voilà. Et très facile. يلا البنات غادي نكملو هاد القرفة ونجبدو على شي حاجة أخرى عاوتاني. أنا دابا هنا درت التحميرة. شوف là ici j'ai mis du paprika, du paprika doux, piment doux. التحميرة الحلوة يا البنات. شوفوا هادي كاينة معايا القطيطة قاساي كدير معايا فيديو تيكراز. البنات الجداد مازال ما شافوهاش، البنات القدام شايفينها. هذا هنا التحميرة كملناها. انا ما بغيتش ندير كلشي عطيه معكم لان غيكون الفيديو طويل. سي بوغ سا بغيت نديرها شويه. هي التحميرة، هي التحميرة باش نديرو الطاجين. اجي نتيا تيكراس، جي شوفوا البنات قول لهم السلام عليكم، كي دايرين، اش اخباركم، لاباس عليكم. شفتوها هي كدير معايا فيديو، هي كتجلس دائما هنا ياك ظريفة. يلا سير زي سير. خصني نغسل يديا ابخي نرجع نكمل معاكم. Là c'est les clous de girofle en poudre. Voilà مولو. هذا قرنفل مطحون، طبيعة الحال مطحون. هذا أنا غادي نديرو كلو هنايا. غادي غادي نسالي هذا نكملو ونعاود نجي نشوف شي حاجة أخرى. أنا غادي ندير هنايا جنجان، سي لي غران دو سيزام. ونقول لكم هنايا الروايح ديال هاد التحميرة والخرقوم والبزار الريحانية كتعجبني على أنا في السوق والله العظيم. قرنفل القرفة. اش غادي نقول لكم، ما شهيتكم يا البنات، ما شهيتكم. انا دابا غنعمر هاد القاعة بالجنجان بغي نشوف حاجه اخرى.
Je disais que ça sent très très bon, l'odeur des épices et des condiments. Voilà, on dirait qu'on est au souk. البنات من بعد نحاول نشوفوا حاجة أخرى. أنا هادو بكيتهم، حيدتهم هادو، شريتهم في مكازان أكسيون، كل جوج بوحدهم بواحد الثمن، يعني زوين مناسب، زوين الثمن ديالهم. حيدتهم غادي نبدلهم بهادو اللي عندهم هاد التيكي هنايا، تقدري تكتب فيهم بالستيلو بيض اشنو اللي فيهم، تحميرة وبزار وخرقوم واي حاجه درتيها فيهم. هادو شرينا مارك سكري غومي زوينين، هانتوما كتشوفوهم كيفاش دايرين. على هادو هما اللي غادي ندير في بلاصتهم. يعني علاش درتهم؟ حيت كيبان كلشي فيهم، وعندك هنايا فين غادي تكتبي شنو اللي فيهم. Je disais que j'ai acheté ces bocaux-là, je les ai achetés au magasin Action. Ils étaient ensemble tous les deux. J'avais 12 bocaux comme ça. Je vais les remplacer par ceux-là. C'est la marque Secret Gourmet. En plus, là, j'ai le ticket pour écrire en blanc qu'est-ce qu'il y a dedans, paprika ou poivre ou sel, ça dépend ce que j'ai. وهذا هو الطاجين المغربي ديالنا، اللي كنديرو فيه هاد العطرية اللي صوبتها اليوم. نتوما كيما كتشوفو هي كنوريها لكم بشوية بشوية باش تشوفوها. هذا يعني القرعة ديال الدجاج كتعطيك واحد المنظر زوين في العطرية ديالك، يعني كتزين لك كتزيد تزين البلاكار عاوتاني الا صوبتيه. شوف انا دابا مازال ما، هادي هي العطرية ديالي، صوبتها. كان حطيت قدامها الطاجين المغربي لانه العطرية كدار في الطاجين. الطاجين المغربي دايما تمشي معاه العطرية. هذا انا حطيتهم هنايا الطويجنات هادو هما حداه. نتوما كتشوفوا العطرية كلها كيفاش جات في القراعي. نوريكم بشوية بشوية تشوفوا كلشي اللي كاين هنايا. Voilà, ici je vous montre quand est sorti le rangement des épices et des condiments dans les bocaux que j'ai choisis. Et j'ai présenté à côté les tagines marocains qui va toujours avec les épices marocains. Voilà. Après, je vais placer tout dans le placard. هادو الدريجات اللي وريت لكم ها هما كيفاش دايرين. فيهم 3 ايطاج. هادو القلاعي الكبار درتهم هنايا، وهادو درتهم هنا، وهادو اللي كنستعمل يوميا او تقريبا يعني اكثرية النهارات اللي كنستعملهم درتهم هنا القدام باش يجوني على عند ايديا، زعما منبقاش نقلب هكا وهكا. Voilà comment il est sorti le rangement des bouteilles. Les plus longues, je les ai mis au fond. Et puis les moyens et les petits, ils sont devant. Ça, je l'utilise presque quotidiennement ou 3 fois ou 4 fois par semaine. Je les ai mis à main devant moi. Voilà, on est arrivé à la fin de la vidéo. J'espère qu'il vous plaira. Aussi, je dis merci à toutes les filles qui ont rejoint la chaîne d'Hilal Chérifa. Merci pour vos abonnés et vos likes et vos commentaires. Soyez les bienvenus chez moi. البنات كنشكركم بزاف بزاف على الدعم ديالكم.
على لي لايك ديالكم، على لي زابوني ديالكم. مرحبا بكم وانتظاركم. كنشكر بنات بلادي بالطبع مغربيات، وكنشكر الجزائريات، وكنشكر المصريات. انتظاركم، مرحبا بكم. كنشكركم بزاف بزاف، وسورتو على لي كومونتير ديالكم، كنشكركم بزاف بزاف. مرحبا بكم. اش غادي نقول لكم؟ نتمنى لكم الصحه والسلامه والعافيه، ونتمنى لكم نهايه اسبوع تكون زوينه جميله جدا جدا. كتقول لكم انا شريفه، دمتم في رعايه الله وحفظه، والى الحلقه المقبله ان شاء الله الرحمن الرحيم. كنحبكم ونبغيكم، انتم في القلب.